بالنسبة للناس اللي كيسولوا كيقولوا ان 10% كافيه في المحل، وكيقولوا الله يجعل البركه. هاي هذه هي 10%، 4000 ريال، 200 درهم كتعطيك 20 درهم، وقس على ذلك 100 درهم كتعطيك 10 دراهم. واش مفهومه هذه القضية الاخوان ولا نزيدو نشرحوها؟ واحد السيد قال لي في تعليق الا كنتي كتربح مثلا غير 10%، فاش كنت هضرت على داك السيد اللي جا عندي وبغى المعجون ديال الاسنان، قال لي راه 10% هذيك الله يجعل البركة. دابا بغيت نشرح لكم شنو هي 10%، واش اللي تبعها. كيتصلوا بيا بزاف ديال الناس في الميسنجر كيقولوا لي ودي راه شدينا واحد المحل ولكن ما كيفوتش 1000 درهم، 1200 درهم، بعض المرات حتى 900، 800 درهم. المهم هذا هو القبض ولا الروسيطه ديال النهار. دابا هاد مول 1200 درهم شحال عنده الا كياخذ 10%؟ واكيد غادي يكون كياخذ 10 حتى 12%، غادي تكون عنده واحد 100، 150 درهم. 1000 درهم 100,000 فرانك، عنده 10,000 فرانك، هذه هي 10%. كتوصل 2000 درهم في الروسيطه، راه عندك 200 درهم، 200 درهم في النهار. وشوف انت شحال غتنقص منها ديال الصير. 200 درهم في النهار كتعطيك 6000 درهم في الشهر. 6000 درهم في الشهر، نعم سيدي، كيخصك تحيد منها فلوس الخدام. شوف شحال باش خدام عندك 2000 درهم، ها هي مشات 2000 درهم من 6000 درهم، كتبقى 4000 درهم. شحال كتجيك في الضوء والماء؟ قولوا 800 درهم، 600، 500، ها هي 500 ديال الضوء والماء. شحال كتبقى لك نعم سيدي؟ كتبقى لك اش؟ كتبقى لك نعم سيدي 70,000 ريال، 3500 درهم. شحال باش كاري؟ شحال باش كاري نعم سيدي؟ كاري مثلا نقولوا 1500 درهم ولا 1000 درهم، واخا نديرو 1000 درهم. المحل ديال 1000 درهم في الروسيطه غيكون الكرا ديالو ب 1000 درهم للشهر. ها هي نقصناها من 3500 درهم، ها كتبقى لك 2500 درهم. كاري شي بيت فين تبات بشحال؟ 300 درهم ولا 500 درهم في الشهر، ها هي نقصناها من 2500 كتبقى لك 2000. 2000 هو الربح الصافي. هكا كيتحسبوا الفلوس في المحل في الحانوت، ماشي 10% وتحسبها وتظن انها كلها ديالك. لا لا يا اخي، عاد نقص منها. انا راه ما ذكرت لك لا صاير ديالك انت ولا بغيتي تخسر ولا هذاك الشيء كله هو ما ذكرتوش، والا راه غادي تمشي لك حتى ديك 2000 درهم. بالنسبة للناس اللي كيقولوا 10% الله يجعل البركة، ها هي حسبناها، ها 10%. اشنو بان لك؟ المحل كيدير 2000 درهم في النهار وفيه 10% ديال الربح، 10% كل 2000 درهم كتخلي شحال نعم سيدي؟ 4000 ريال. كنضربوها في الشهر في 30 كتعطيك 6000 درهم. وبدينا كنقصوا منها الصير، درنا لك غير خدام واحد و2000 درهم اقل حاجة، ودرنا لك غير 1000 درهم للكرا اقل حاجة، ودرنا لك 500 درهم في الضوء والماء اقل حاجة، درنا لك البيت اللي غادي تكريه وغادي تنعس فيه 500 درهم اقل حاجة. هادشي اللي كاين، ما دخلنا لا الصير لا الا خرج شحال غتخسر، ولا الا دير لك شي واحد في الكريدي شحال غيدي ليه. هادشي كله هو à part ما هضرناش عليه، وكتبقى لك 2000 درهم، 2000 درهم نعم سيدي في الشهر. بحالك بحال الخدام، بحالك بحال الخدام. هنايا غادي نرجعو حتى للخدام اللي كيقول لك ما كيعطيونا مالين الحوانت والو. يا اخي بحال هاد مول الحانوت راه الا عطاك 2000 درهم راه ما تقولها لحد، حيت هو فايت غير بالمسؤولية. راه يا اما تشيط ليه ديك 2000 درهم يا اما ما تشيطليش. اش كنقول لكم، الحانوت راه صعاب، الحانوت بوحدو مجرد راه هادشي اللي فيه 10% حتى ل 15%. هادشي باش كيلعب المواد الغذائية الاساسية 10 15%، ولكن الصير كيدي لك كاع هاد الهامش ديال الربح. هادشي علاش كنلقاو بزاف ديال الناس كيدخلوا في راس المال اللي ما كيعرفوش يسايروا. الا كدير غير هادشي اللي ذكرنا، غير هادشي اللي ذكرنا، اجي نقولوا هاد السيد هذا ما بغاش الخدام، قال لي كيصور ديك 200 درهم في النهار وكيحيد منها الصير، وكنوفروا ليه 2000 درهم اخرى ديال الخدام، 2000 درهم اخرى. هي شحال كتشيط ليه نعم سيدي؟ 4000 درهم، ولكن بلا ما قسناش داكشي اللي كيخسر هو، ما ذكرناش. ها هو الا تحمل تماره كلها ديال المحل وحيد فلوس الخدام، يعني ما بغاش الخدام قال لك غادي تشيط ليه 4000 درهم. ايوا واش نقولوا للناس اللي كيقسموها على جوج؟ اشنو نقولوا لهم؟ كاين اللي كيخدم بهاد 4000 درهم. اللي كتشيط ليه كربح صافي. هادشي لا نقصنا منه هذاك الشيء كيبقى يقل، وعاد كيبغي يقسمها مع واحد اخر. ولكن ملي كيريح واحد العام كتبان ليه مثلا واحد المليون ونص ولا شنو هو، كيقول له راه صورت الفلوس. ولكن الا قسمتيها على الشهور كتلقاه بحال الخدام، كتبقى ليه ديك 36000 ولا 2000 درهم في الشهر. هادشي لا، وقيس على ذلك. الا كطلع ثاني كتوصل ل 5000 درهم ديك الروسيطه ديال، راه كتبقى لك واحد تقريبا واحد 500 درهم حتى ل 600 درهم، ما بين 10% حتى ل 15. هادشي الا كتعتمد في المحل ديالك على المواد الاساسية. ودابا فهمتوا الرسالة ولا ما فهمتوهاش؟ ها علاش تنقول لكم خلطوا السلعة وديروا السلعة اللي فيها اكثر من 20% ديال الربح. هذه هي اللي كتعاون موالين الحوانت، هذه هي اللي كتعاون الحوانت باش يصوروا شوية. والحانوت اللي لقيتيه كيصور الفلوس عرفوا راه مخلط السلعة وداير دوك السلع اللي فيهم ما يدار. نعاودو نذكركم بها واخا وصلنا 6 دقائق، ولكن ما فيها بس ذكرنا هذا الكلام، ذكرناه نكملوا الافادة. غادي دير اللعاب ديال الدراري الصغار فيهم شوية ديال الربح. غادي دير نعم سيدي الشارجورات والكابليات ديال التليفونات والليزيات و الى اخره، كل ما يتعلق بالتليفونات. داكشي اللي كتشريه وكتبيعو، ماشي اللي كتصاوبو، لا اللي كتشريه وكتبيعو. وغادي دير نعم سيدي الامور ديال النظافة، الكراطات والشطابات والشفايف، وهذا كله هو خصو يكون عندك. غتكون شي ما كيتباعش غير شوية شوية، واللي شاف الحاجة عندك راه غادي يشريها من عندك، مفهوم؟ ولكن ها العار الا ما بقى في الثمن باش كيتباعوا، ماشي تجيبها وتربح فيها داكشي اللي كتربح في المواد الاساسية. لا، الا كنتي غدير هذه المسالة راه غتزيد تما على راسك. اربح فيها هذاك الربح اللي هو لا باس به، اللي تفرح به بلي راه بعتي مثلا واحد الحاجة عندك جديدة في المحل. اما الا بقيتي كتبيعي بداك الهامش نيت ديال الربح 10% و5%، راه بحال خليتيها عندهم، والله ما خليها غير يديها واحد اخر اللي غادي يربح فيها شوية. ايوا هذا جهدي عليكم. وباقي سلعه اخرى انتم على في الظروف السوق زعما وكتعرفوا شنو كاين، والسلعه دابا موجودة، خاص اللي يمشي يجيبها ويبيعها. يلا تهلاو وبارطاجيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.